أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله
حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله
حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله
حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله